احلى سلام من ملالا كيتشن. اليوم جبت لكم شطيطحه لحم مرقه بيضة، يجيكم فطور خفيف وشباب وسهل وبنين. Sans tarder نبداو. Dans une cocotte درت قد زوج مغارف تاع زيت نباتي، هنا كنت la cocotte درتها تحمى. من بعد نزيد عليها مغرفه كبيرة تاع السمن. نعرفوا كاع الاطباق تاعنا التقليدية، انا personnellement نبغي ندير معاهم السمن. هنا جبت زوج تاع les morceaux تاع اللحم غنمي parce que هذه شطيطحه تاع اللحم. وهنايا نخليو هذاك اللحم يتقلى مليح مليح باش كاع ديك البنه تجيني في التغماس تاعي في المرقه تاعي وتجيني شابه. هنا قليتها à peu près 5 minutes من كل جهة حتى حمر لي اللحم. زدت عليهم حبه بصله اللي درتها في la râpe كما كنتو تشوفوا هنا راهي râpée parce que المرقه تاعي غادي تكون بيضة، donc لازم تكون لي صافية وتكون شابه. نقلي داك البصل مليح مليح مع اللحم ونزيد زوج فصوص تاع توم. التوم هو اللي غادي يمد لكم المذاق البنين في المرقه تاعكم وما غاديش يجي باين. هنايا ما عنديش بزاف تاع les épices، عندي ملح، فلفل كحل، شوية كمون وسكينجبير، وغادي نزيد قرفه عود غير نص لاني غاسلته مليح. لازم تغسلوا القرفه تاعكم bien. نقليو هادوك التوابل مليح مليح. انا هنا الحمص تاعي راه déjà طايب، بصح الا ما كاش الحمص تاعكم طايب تنفخوه bien sûr في الليل والصباح، ولا كي تبغوا طيبوا هاد la recette طيبوه مع اللحم. انا mais راه طايب الحمص تاعي غادي حتى la fin نخليه غير يغلي غير غليه مع هذاك اللحم. هنايا وين رابيت البصله درت الماء حامي وزدت مرقت به باش هذاك البصله اللي بقات لي نزيد نمرق بها. Voilà نمرق حتى اللحم تاعي يتغطى لي كيما راكم تشوفوا. هنا ما لازمش مرقه كبير بزاف parce que تجي onctueuse، parce que كون تعمروها بالماء ما تجيش شابه، اللحم كاع le goût تاعه يروح. هنا نبلع la cocotte تاعي ونخليه يطيب في غرده بالك à peu près واحد 35 حتى ل 40 minutes à feu moyen، ما نزيدلهش بزاف. هنا راه طاب لي اللحم تاعي، نزيد عليه الحمص وخليته غلى معاه. وشوفوا طبق جزائري بالمرقه بيضة يحمر الوجه، شوفوا شحال شباب. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، وصفه سهلة ماهله يجوك ضياف ديريها وهايله هايلة هايلة. والسلام.